راكي مشورة. انا مشوره اليوم عزه والطاجين. هاي. كل حاجة غندير منها جوج حبات، بطاطا جوج حبات، مطيشه، القرعه. لا. ايوا الشيف راه غندير هذيك الطاجين بول سبع خضاري. والله لا يجينا من تماك. لو قلت لك كنت العجلة ما الخضرة موجودة. الدعاء تستخسر. المرقة، الدعاء جدنا المرقة. وراه كطيب لكم عزه تجيب وين الخضرة تستخسر. جيب الخضرة زوينه. ينفعنا كاع ويجيب لنا هنا راه ينفع الناس. كلشي تيجيب الخضرة زوينه، راه هادشي انت تختاري راسك اللي بغيتي وصافي. هاكي عزه من كل حاجه، هذا غنخلط فيه الخضرة سميتو. تصوري وتسخري. يلا قولي على شنو سميت هذا، سميت هذا؟ لولو. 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 اوني اوني، قولي اوني. اوني هذا درنا بحال ولد الحسين، ديروا لي لولو. تشاد. شنو هو لولو؟ واش تكلمتوا بيا عاد قلت شنو هو لولو؟ انا وليت تنصبر غير بلولو، كنبقى نصبر بالتيت. حوايج تيخليهم صافيين ونقيين، ما كيبقاوش ليهم داك البواخ ديال سميتو ديال ما تيبقاش كاين التيد اللي كيبقى لاصق في الحوايج، خاطش ليهم. كاين شي حوايج تيكون بحال دابا ولاو هاد الحوايج ديال المبره بزاف، بعدا مرات الا ما رديناش البال تيبقى لاصق الشغل وداك ما خمش حتى حاجه، ما خمشت. على جمعه. هاتي هذه قد زوين. هذا عدي. طيحتي شوف. لا خاوي. اش غنديهم؟ نديهم الدجاج، راه باقي باقي زوين، باقي نحيديهم. دابا غادي هنا غادي نجمع كلشي، غادي لهم شغل ديال اللي شاهد معايا سميتو هذاك البوخ. حاجة عارفه خامل حاجة. صافي خرجت الثلاجة. هذه خدمة حتى الناس اللي كيديروا يديروا شي باريو كبير بحال هكايا ويخدموا بها العطريه كلها ديال يديروا التشرميله. التشرميله تخدم باش تدخل التشرموله كلها مع الخضرة. هاي هذا نقول لخالي يجيب الخضرة. هذا كنديروا البوخ، كنديروا الطاجين. هذا الخدمة. هاي يقولوا يجيب الحامض، حاجة تخرج الحامض. تخرج الحامض. هاي شوية نعصر شوية. هاي واحد صغير، هاي ما تخرج. وهاي تمشي الأخلاق هنا. هاي خلاتها باش تعتني. واحد انا الطاجين غادي نرد راسي، نرد الحوايج، نرد نصبن، نحيد سميتو نصبن، ندخل البيوت نشطبهم ونقي شوية. اليوم عطيت هاد النهار الجمعة ما غنخرج غير موضع مع الدريسيه، غنصدقيني. غير هي الزيت. مرحبا بيا على تمره. الناس تيقولوا لي علاش تجيبي لهم النزهه، جيبي لهم الخدامة، جيبي لهم. وانا هي اختي مالها، يا اختي مالها، وانتم كتسمعوا. اختي مالها جمعه كتكون داخل غتخرج ليا. اختك لهداك الله راه عيانه، خاصها ترتاح. راه عيانه على قد الحال، بحال الماكلة الماكلة نوكلكم، وبحال سميتو بحال الصابون وبحال الجميع راه واعر عليا. والله نهار اللي كندير واحد المجهود كبير اقسم بالله راه شاهد عليا، كنمشي تنقول ما كندير حتى حاجة. سمعتيها شنو قالت لك؟ قالت لك انت اللي بغيتي تصبني. ايوا واش غنخليهم تما كاسر المصير باش غتبدل؟ يلاه هي اللي غادي تصبني، يلاه اش غتقولي لها؟ ما بغيتش هذا اللي بغات تدير، اللي بغات تديرو. البنوارات تبارك الله خير، لا خصهم يتصبنوا ويتنشروا. البنوارات خاص تصبنوا هذوك، تبقى دابا غنخلي لك غير جوج ولا ثلاثة تحيدي على الكرسي هذا وغنحضيك الفارة. ولا ديروا كمع جمعه. انا ما على غتغداي معايا عزه اليوم. غتغدى لا عزه. غنمشي الاولاد داخلا مع 12. غتغدى معانا حنا ما عاجب. هاي ان شاء الله. امي هموت. هذا الملحان، الملحان جرات علي. شكون اللي جرات عليك؟ شكون هي؟ شكون اللي جرى عليها؟ عليك انت كتجري على ولدك. على نوفل. نوفل صيفطو بقى مع خواتاتو، انا كنت هنايا تندير العشاء، خصني يمشي. على نوفل قالت لك خاصو هو يمشي. الزيتون الملحة سميتو عاد قيني جيبي دغيا جيبي. كتدخل خاص تقرا عليهم سبيح. يلا خالتي الطويجن غادي كيبان. هاي راه غادي كيبان، الله يرضي عليك وجودك وجهك. تنقي ليا تنقي ليا سميتو جنابي، الله ينقي طريق من الشوك. امين. ما درت والو. الله يمتعك. صحيحتكم. لا علينا مشينا تطيب وجبنا. انا راجع يا خالد وقوم فيها الموسى. الله يرضي علينا. واش اكون في انا انا دابا تصابنك تيقولوا انا انا. المطاعم اللي كيعندهم بزاف ديال الخضرة، واللي عندهم الخضرة ما يدارش غير من الفوق. الخضرة اللي كدار من الفوق، كاينه الخضرة كتجي في كانوا حط وزن نال البردانة ساعة جدا البردانة وحط وزن كبار. خالد. وانا سرية. الجنويه. هيا هي من هنايا نجي الطاجين. قال خالد واش غادي تريده هذاك زوين، هذاك تهز قلتها ما عرفت تجيب. ها جاية جمعة عندي لوحة هذا. انا باقي عندكم باقي. ما عرفت انا ما تقلبك. هذه كذا بالعطريه كلها داخله معاها العطريه، الخضرة كلها داخله مع العطريه دايرة. يلا مرحبا، جيب معاك خويا، هو الحاج سليمان تقول خويا جيب معاك وجيب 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 خوات جيب، وهي جمعه. ها شفتي يا جمعة. جيب وجيب خوات جيب. ها التليفون هذا عليه. دابا الطويجين هو واجد خصها يطيب. دابا غنردو على البوطه ونقاسله ونخليه يطيب. صافي. ومرحبا بكم معنا في الطياب، تعالوا تغداو معنا. الله يطول عمركم ويشد فيكم ويسهل عليكم ما صعب. عزيزه كويتي ردي شعلي عليه وخليني نوض انا ديري شي ديال المياه هنايا، نشرو عطريه ديروها في جنبو. ان شاء الله نزيدو زويته باش ما تبقاش. واش حاجة اللي ما عندها صوت. ناكل. وتعرف تقول زيت لي. الطباخ هاي. غادي يهبط. انا راح خدمتك. هذا تجي. مرحبا بكم معنا، هذا هو طاجيننا. يلا حاج اختي شعلي لي. طواجين هذا فين كان الطاجين؟ شفتو من عندي هذا بالحمو، هذا الطاجين. هاي هاي هاي. مع بوسبع خضاري عندك غير تهرسوا ليا وليدي في ايديا. غنمشيو نحطو نتغداو حنا هو سميتو الجمعة تعاد تغداو. صحتكم الطاجين. تعالي يا جماعة، الله يعطيك الصحة. بعدنا سالينا الصابون تاعي بغينا الماكلة واليوم قال ما خبزناش الحاجة ديالنا في ال village جاب خمرت لينا، الله يخلف عليهم. كي قال واحد الراجل عمر هو جا ال village، واحد المراة قال بقات تعمر الساكيه ولا الخبز غنديرهم حنا قاعدين بالجوع، وطاحت عمر داك السيكان وخلاشي وداتهم. يلا دابا مرحبا والف مرحبا، عندنا سالينا تغدينا والسلام عليكم، تنتمنى لكم الصحة والسلامة وطول العمر. اختي موسى ما دعي معايا غير صحتين. عزيزة وغت صحيحتها. آمين. واتمنى عزيزة صحتها. خلي لها وليداتها وتعيش في العز والدز معاهم وفي طول العمر حنا ونتوما وجميع المسلمين. موسى وخالد. الصحة والراحة، الله يشافيك. اجي تغدى.